مسيو بوخطارة. اليوم غادي نقدم لكم لي ماكارون بواحد الطريقة سهلة جدا. عندنا 250 غرام ديال لي زاموندون بودر، 250 غرام ديال البودر ديال اللوز، 250 غرام ديال السكر كلاصي، 250 غرام ديال السنيدة، 95 غرام ديال البلون دوف، 95 اخرى ديال البلون دوف. جوج ديال لي بلون دوف، 95 شويه ديال الماء، 250 غرام de sucre glace, 250 grammes de sucre souillé, 95 grammes de blanc d'œuf, autre 95 grammes de blanc d'œuf et un petit peu d'eau. D'accord? Alors, la méthode de préparation, je vais préparer les macarons. أول حاجة لو شوا ديال لي زاموند. لي زاموند اون بودر خصهم يكونوا مزيانين. إلا بغيتي لي ماكارون يطلعوا لك خصهم لي زاموند اون بودر يكونوا مزيانين. كنخلطوهم مع السكر كلاصي بهذه الطريقة، وكنعاودو نطحنوهم وتنغربلوهم، خصو يكون مغربل رقيق بحال هكا. داكوغ. ومن بعد هذا خلطنا لي زاموند اون بودر، on a mélangé les amandes en poudre avec le sucre glace. خلطنا لي زاموند اون بودر مع السكر كلاصي، وغادي ندخلوهم الفران بريالابلومون كان سخون. غادي نخليهم الفران طافي سخون طافي، غادي نديروهم باش غادي نحيدو منهم واحد شويه ديال لو طو ديميديتي باش ما يبقاش فيهم ديميديتي. حتى هنا مفهوم. دابا غادي نمشيو لا بريباراسيون ديال لا موران. كنمشيو بشويه بشويه. غادي نشدو 250 غرام دو سكر سنيده، 250 غرام، وغنديروها في اون كاسرول. هذا وغادي نزيدو عليها شويه د الماء جوست بور كوفريغ هذيك لا سيرفاس ديال لو سكر. هو تنغطيو بها ديك لا سيرفاس دو سكر. هذا السكر مع الماء غادي نديرو سور فو حتى يوصلوا لواحد لا طومبيراتور ديال 120 درجه. 120 درجه باش كنعرفوا كنهزوها بالنسبه للناس اللي ما يقدروش يستعملوا يديهم. يهزوا غير شي شويه من الكميه ويديروها في الماء بارد ويتيستيو يلقى واحد السوف يفورم سكون ابل لا بول. سينو كتستعمل ترمومتر ملي كيوصل 120 درجه عرف راه وصل التمبيراتور ديالو. دابا غنديرو فوق العافيه. مزيان. دونك هاد 95 غرام ديال البلون دوف الاولى غادي نديروها في لاباسين ديال الباتور. داكوغ. وغادي نمونطيوها. لما كيطلع البلون دوف بحال هكا السكر تيكون طاب لنا 121 درجه. غادي نزيدو هنا لو سكر على البلون دوف انفيلي. اللي كيعرف يصوب لا مورانغ ايطاليان لي ماكارون يجيو هاد لا ميثود تجيو ساهله. لي انفيلي كنخلو السمره شويه، هذه كتسمى لا مورانغ ايطاليان. La meringue italienne, c'est des blancs de montée en neige, présidé en sucre cuit à 121 ou à 120 degrés, pas de problème. Ça, c'est pour les avoir de la meringue ferme, chède. Alors, ديما تاخذوا غير بخير، ما تاخذوش بقى وحدها. إلا كنا غادي نديرو لهم لي كولور كنزيدو لهم الكولورون هنا مع لا موران. إلا كنا غنديرو لهم لي كولور بحال دابا بغيناهم في الصفار ولا بغيناهم في الموف اكسيتيرا، الكولورون كنزيدوه مع لا موران الإيطاليان. كومبليت ما طلعت لا موران غادي نحسو عليها. لا موران شتي خصها تكون شاده في الفوي بحال هكا. غادي نزيدو عليها هاد البودر دامون اللي خلطناه مع السكر كلاصي اللي سخناه شويه باش تحيد من الرطوبه الميديتي، وغادي نخويوه هنا. وغادي نزيدو عليه هاد البلون دوف 95 غرام ديال البلون دوف اللي كانت عندنا. 95 غرام ديال البلون دوف هادي ما طلعنا ما والو، مازال هاكا. فوالا. وغادي هنا غادي نبدا نحركو. هنا
هذا هو المشكل اللي كيكون عند الناس اللي كيطيح عندهم في لي ماكارون. بدا تحرك في الديبي غير بشويه، بدا ما حرك غير بشويه. هذا لو تيرم كيتسمى ماكاروني، تنحركو غير شويه وغليسي. فوالا غير بشويه كوم سا. غادي نشدو بوش فيها لا دوي، داكوغ. انا غادي ندير دي ماكارون اللي فيه جوج ديال لي كولور، بور افوار دي ماكارون فيه دو كولور ولا دو تخوا كولور. نشد غير ان كور دون كندير فيه الكولورون وجو تراس هنا كدير شويه هنا. فوالا. ونشد لو بلو، اوتر كولور. الوغ من بعد ما درنا واحد الخطيط بالازرق وواحد الخطيط بالاحمر، دابا غادي نعمرو البوش ديالنا باش ندريسيو. هنا غادي نوريكم كيفاش باش تعرفوا لي ماكارون واش غيطلعوا ولا ماشي يطلعوا في الديبار. اول حاجه ما خصكش تحرك بزاف، كتمشي غير بشويه حتى تجرب. دابا انا غادي نجرب، عندي الاولى الثانيه الثالثه، ياك هذه الطريقه مو هذه ولا بد منها. وكنضرب هكا وكنشوف واش كتهبط هاد لابوانت هادي، خص هاد لابوانت هادي تهبط. هاد لابوانت الا ما هبطاتش كتعاود تحوي لابوش وكتحرك عاوتاني شي شويه، خص هاد لابوانت ديما تهبط هادي، كضربها غير بيديك بحال هكا كتهبط، متخليش هاد لابوانت. فوالا. Voilà, deux couleurs عاوتاني نديرو. يمكننا ندرسوهم سور سي بات، يمكننا ندرسوهم على بابي كويسون، ان كونديسيون داك البابي كويسون ما يكونش مكمش. فوالا. دابا دريسيناهم هانتوما كيفاش كتشوفوا فيهم دو كولور. دابا نخليهم سامبل ما نديروش فيهم لي كولورون. دونك بالنسبه لي ماكارون نقولها لكم نعاودها لكم لاستيس ديال لي ماكارون، وهو يكون لا مورانك ايطاليان طالعه مزيان. الا كتعرفوا تصوبوا لا مورانك ايطاليان بهاد لا روسيت كتنجح 100%. دونك غادي نخليهم يكروتيو هاد لي ماكارون، يعني غادي نخليهم يكروتيو باش يديروا واحد القشره اونفيرون 20 مينوت، عاد ندخلوهم نطيبوهم. هما لي ماكارون بعد ما طابوا دابا غادي نعمروهم هادو كريم سيترون. ديجا حنا راه شفنا لا كريم سيترون كيفاش كتصاوب، نعمرو بيان غارنير. كنكونوا نشافوا ديما بالغاناشمون ولا اللي بغيتو. ولا بغيتو ديروهم حتى عندهم لا كولور حتى ديال الاورانج، كريم سيترون، كريم دورانج. نفس الطريقه غير كتعاودو براسيو لي جو سيترون افيك جو دورانج. فوالا. هذا الشوكولا هنا. فوالا. بعد ما عمرهم غتشوفوا النتيجه الاخيره. دونك لي ماكارون كنلقاو بزاف ديال لي روسيت اللي كاينين موجودين، ولكن لا بليبور ما كيصدقوش. دونك الا تبعتوا هاد الطريقه وهذا الكراماج هذا جو سوي سيغ سيغتان انه يخرج لكم لي ماكارون بحال هكا. دونك النصيحه اللي غادي نعطيكم هو
لوز سكون لوز نقي بيض مزيان. سكول راسي سبيسيال لا Mauritanie il faut la maîtriser وكتعطينا نتيجه 100%. دونك نتمنى لكم شهيه طيبه والى الحلقه المقبله اللي غادي نديرو فيها لي ماكارون صالي لان هي اللي ولات لا طوندونس. دونك موعدنا الحلقه المقبله ان شاء الله.